محمد ايه. انظر انظر انظر. ايه شوف شوف بسرعة. بالله عجبتني. والله انها عجبتني عشان كذا جلست. يا اخي راح عبد الرحمن. شوف شوف يا شوف شوف. حسن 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 والله احسن منك. حسن داهية حسن. حسن حسن، حسن حسن. جالس انا وياك. ايه. يا ابن الحلال ما يبجاي نماش ما بلا بش تفرج والله العظيم ما يبجاي. والله ابلع تكفى، والله اني اقولها صادق ومن محبة. اي والله شد حيلك يا يا اخوك. حبيبي يا نور يا حبيبي. انت ما طلع ما دخلت انت هنا باذن الله كلنا بعضنا مقصر واكيد انه ما يحتاج، يعني لكن انت تستانس فيني نور. ما هذه ما فيها شيء. تحبني يا نور. ابو غيرك اموت فيك. تحبني. يا رجال ما احبك ولا ادانيك بس اعشك يا رجل. لا تكرم فديت وجهك. شوف شوف. يا زينة زينة. لا شوف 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 هايد هايد من يا اخوي والله نتفرج يا بس، ابو نتفرج بنت بري حالي. نتفرج بس. يا زين بالربيع تكفى يا سلطان. تكفى يا سلطان تمسكها يا سلطان انت عادي. انا ما اقدر. نوار تمسكها. لا لا اشرب فيها. تعال حسن، حسن يعرف لها. حسن حسن تعال شوف القطوه. بالربيع تكفى يا حسن. شوف. يكون صغير. ربيها امها تجي تسلم عليها. لا يا ابن بغت الحلال ترفع والله إيدها. العظيم ما بنسوي شيء. اي والله والله العظيم. لا تخافين. ما بدنا نتفرج. طيب طيب الموضوع بسيط الموضوع حسن بسيط. عادي تمسكها انت. ايه والله عادي نمسكها بس تكفى حسن. يمكن فيها شيء ولا شيء. لا يا رجال جديدة. والله والله لم حقدت لم حقدت شوف جت وراك. لا ما عليك. شوف شوف شوف. لا زعلت. يا قلبي. طيب مويه جيبوا لنا مويه الربع. اي تكفى تكفى. يا شغير. شوف شوف العلة. الحين الحين. كنت قلبه ويجوني قلبه. يا طويلة العمر بس احنا قاعدين شو اسمه. لا لا خله خله. طلعها طلعها حسن طلعها. بس اخاف ان امها تزعل. لا لا ما تزعل ان شاء الله بالرضيع ما اخاف انها بالرضيع. تغار. لا بالرضيع برجعها لا. تعالي يا شغير يا شغير ما تبعد يا ايوه شغير. ايوه ايوه ايوه. تعالي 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 تعالي. شمختني. يا قلبي وش هذا قلبه؟ شوف تناظر أمها، والله انها تناظر. وين هي؟ تقطعون قلبها خلوها خلوها. قطع قلبها ايش بناكلها الحين؟ ما انت ماكلها لكن جيب لنا تاكلها موية، قدام جيب امها. لا وش تسكيها الاسد الملك يا وش اسمه؟ وش هي مطلعها؟ هل سيمبا. شاهدتم ذئبا في البراري ياكلها تعال تعال أبوي. كذا انت في عقلك انت في كيف عقلك. اشربها؟ ايش دراني يا سلطان؟ يا شغير. اسمع الصوت. ما تبيك ولا تبي ساعات. دور معي. ميو. بالله ودع عند امها. يا لبي خلاص يا روح. دنيا من انتي خلاص روح. يا بسم الله عليك. ودع ودع هذه هي يا اختي ما احنا مسوين بها شيء. حلوة يا اختي والله هذه. العظيم ما غير نبي نستانس معكم. حدنا الزمان على ما يحدكم. ما شاء الله. والله مو المقصد كذا. ما يمه ما وش فيه؟ دقيقة، لا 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 عطنا. خل عشان يحسون. لا لا دقيقة دقيقة. عطني. لبيه عند القطوه. ها انا هنا. احمد تعال احمد الحين تعال تعال كانك بتصور في الاحوال. تعالي دافع عنها اذا شغلتينا. اي والله حسن ما ارتاحت لنا حسن. والله هي مرتاحة. كيف طيب؟ اشكالنا رعب اي هي وقفت على القطاوه. لا لا لا. اي والله شفته يا بالبيت اني حنون. شو هذا؟ يعني لو بغينا نسوي شيء راحت لامها. يا نبغى لنا بزر نجيبه هنا معنا والله صغير. والله اني صغير راحت بري حالي ما حد يجينا. على ظهرت منك. احنا انا بطمع. لا لا اطفال ولا قطاوه. أبطمع. بس كان يا الله الستر. اسلم. وقال انتبه فروح. اسكت. انا اشهد انها طيحه. يا عيال هذا قول أرضى. اعلى مكان اقدر اوصل له في القرية صح؟ لا لا وين هذا اعلى مكان يقدر احد يوصله. شيبان. ما لقد وصل. احنا اعلى. لا والله انا. لا تحذف. خلنا رقنا فوق لا لا الشيبان وين الشيبان؟ الباب الشيبان اقرب. رقنا فوق الباب. شيبان اقرب من ذي. اي اخذ عقل الشيطان. انا رقيت المكان بس مشفرة الحين. ما تبي تعلم. يا رجال قد القطو ابرك من بعض العرب يا تركي. ايه شوف كان رايح الاحوال. وين القطو وين القطو؟ تعال شوفه والله انت تحبه قسم بالله صغيرون. وين انكفت تحت امه؟ والله الا شكلها لا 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 راح امه راح. وين راحوا؟ يا الخاينه. لا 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 صدق احمد تكفى احمد. تراك تروع تراك تروع. اي والله. شوف وين الداس شوف وين الداس. وينها؟ وخروا خلوه ترجع لولدها، وخروا. هي مضيعة. خلوه ترجع لولدها. هو خلى احمد يروح بس. يلا شوي جالسة معنا وتسولف. يا طرزان انها شافت احمد جاء. يا طرزان انزل. محمد بن صعيب كان صيد. حسن يلا ترى في غدا، مسوي الغدا. يلا اي وين؟ والله يلا. يلا في المطبخ؟ والله لو اني يلا، هنا. والله لو انه غيري والله يتغدى يسحب عليك، ولكن انا لا يا مياو. نكبه لا. مياو مياو مياو. وش بيطلعها بعدين؟ ابن عيال تكفى يا محمد. خليني مياو. بودي لهلا. مياو. مياو هاي تقولها الصغير. تعال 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 يا خلاص بس انا راحت لها خلها. جي جي يا ولد ليش تحسب انها كذا؟ هي ليه فهمتنا غلط القطوه؟ الطبيعة في حتى انت خذي راحتك مثلاً طول العمر. يكون معك ولدك في الشارع بتروح ما تقدر توخر عينك منها بعيد. يا بري حتى من البشر نفسهم. بالله انت كذا مع مشاعل يا محمد. اي والله خاف عليها يا اخي. يا لبي. اكيد تخاف عليها، انت اللي ما تخاف. بس محمود وحشني والله، والله العظيم وحشني قسما بالله.